بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفو واحد دو موتور مع ان سميتو هنا سيكسيونال بورت فيزيبل، فاز الاول، فاز الثاني، فاز الثالث. هذا ديجونكسيون ميغنيتوثيرميك، فاز الاول، فاز الثاني، فاز الثالث. فاز الاول هذا كونتاكتور ام 1 مشى رولي تيرميك، رولي تيرميك مشى موتور 1، موتور الاول. من بعد هادي راه طاد، من بعد خاد من هنا، خدنا فاز من هنايا، عطينا كونتاكتور ام 2، فاز اخر ام 2. من ام 2 مشى رولي تيرميك الثاني، من رولي تيرميك الثاني مشى للموتور. هذا لا طيح، دائما لا طيح. من هنايا دينا فاز من الفيزيبل، دينا الكوموند. كوموند هنايا رولي تيرميك الاول، رولي تيرميك الثاني، لاري، مارش، المانتيان، كونتاكتور ام 1 نوتر. من هنا خدينا فاز من هنا، من هاد البلاصة، من التحت ديال الرولي تيرميك ديناه من هنا، من هاد البلاصة هادي، من المارش، من المانتيان للمارش. من هنايا من المانتيان ديناه A1 كونتاكتور A1، كونتاكتور A1 اللي هو طومبوريزاتور XT1 فوق منه. ومن هنا هاهو من هنا رولي تيرميك دينا لهاد المحلول ديال XT1 هاهو طومبوريزاتور دو روبو. ومن هنا ام 2. هنا اش قالك les moteurs démarrent en même temps. Le contacteur de relais temporisé est en marche. Quand j'appuie sur marche, le courant passe de sur K à 2, c'est les bobines. J'excite le contacteur de relais temporisé XT1 30 minutes. Le contact هنايا اش قالك بلاتي؟ هنا غنوريك على مارش دي دو موتور غيكونو مارش. هنايا هاد جوج موتور غيخدمو. Ces deux moteurs sont alimentés tous les deux en marche. ملي غنوريك على مارش بحال هكا غيدوز تسد هذا غيدوز سميتو الطومبوريزاتور دو روبو، غيدوز لهاد الكا ام 1، وهذا غيدوز لهنايا. من بعد اش غندير؟ دورك على لاري يخدمو كاملين. هاد ملي غنوريك على لاري ما يبقاش دايز الضوء لهذا وهذا. الموتور الاولاني غيسكت، هاد الموتور va s'arrêter, mais le deuxième le moteur ne s'arrête pas، ما يوقفش. علاش؟ غيبقى دايز ليه الضوء هنايا في هذاك ديال سميتها 15 مينيت. Le contacteur KM2 s'arrête après 15 minutes، 15 دقيقة. هذا باش هاد الموتور هذا va s'arrêter. كما قلنا هانتوما نعاود عاوتاني الشرح. من هنايا فاز ديجونكتور سيكسيونال بورت فيزيبل، ديجونكتور ميغنيتوثيرميك، رولي تيرميك، كونتاكتور الاول رولي تيرميك موتور، دوزيام كونتاكتور KM 2 رولي تيرميك 2 موتور 2. Je prends un phase ici، ديت فاز ديتو الفيزيبل، من الفيزيبل ديتو الكوموند، رولي تيرميك الاول الثاني. من هنا ديتو المحلول ديال الرولي طومبوريزي اوف دير لاين.
حققته على 15 مينيت 15 مينيت. من بعد ديتو لهنا كام 2 وبين ام 2 ديال الموطور ديال هذا دوزيام موطور. من بعد خديت داري اري مارش مانتيان من الصوتي ديال المانتيان من هنايا خديت واحد سميتها ديتو كا ان اكس تي ان اللي هو هذا. ومن هنا خديت كا ام ان هو اللي هو هذا ام ان. كون جو مي مارش هذا va se fermer et le maintien va se fermer. Et celui-là va travailler هذا غير سميتها غيخدم هذا غيخدم تا هو لأنه هذا راه فوق من هذا غيخدم دي دو موتور سيميتون مارش. هذا الموتور هذا وهذا. ولكن quand j'appuie sur arrêt le est ouvert. Le premier moteur s'arrête, mais le deuxième moteur, KM2, ne s'arrête pas qu'après 15 minutes, parce que le temporisateur est off the line, de repos. 15 minutes, عاد باش غيسكت. أظن أنا بدات مفهوم كنا ملي كنديرو ماتش غيتسد هذا غيتسد مانتيان وغيدوز الكونتاكت غيدوز الكونتاكتور KM1. ومني غندير الماتش هذا غي سميتها كلشي اون ماتش سميتو ماتش. ولكن مني غندير وراك على داري هاد الدوزيام موطور ما غيسكتش كا ام 2. علاش؟ حتى دوز 15 مينيت هاي عاد واش غيسكت. متفقين؟ السلام. دونك هذا الشيما ديال سميتها ديال التمبوريزاتور اوف دو لاي دو روبو افيك دو موتور. السلام عليكم ورحمة الله.